السلام عليكم، صباح الخير عليكم، صباح النور، صباح الفرح والسرور، صباح السعادة اللي طلت على بيوتنا وبيوتكم ان شاء الله يا ربي، مع الشتيوة، مع البرد، مع الثلج تاع نهار اليوم. نبداو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم مع البرد هذا. واش نقول لكم البنات، دخلت معاكم بالخبز الخمير، دخلت معاكم بالفطور تاعنا تاع نهار اليوم. راكم تعرفوا البرد والشتاء والثلج. انا قلت لهم راهي عطله شتوية ماشي عطله ربيعيه، ربي يدومها علينا نعمه ان شاء الله. ما نكذبش عليكم، انا نحب كي يكون البرد هكذا، نحب كي يكون الشتاء. واحد شغل كيما يقول لك يقعد لهذيك الكوزينة. انا من النوع اللي كي تكون الشتاء نحب ندير العجين، نحب الكوزينة، نحب يعني ما شاء الله ما شاء الله. وفاش عجبتني العطلة هذه شغل الدراري ما يهبلوناش، نخرجوا نخرجوا نخرجوا، خاصة اللي عندهم ال BEM، وراكم تعرفوا الوقت راهو قصير، الامتحانات قدموا لهم au moins يغتنموا الفرصة، يحفظوا شوية، ينحوا هذيك الحفيظه من الطريق. انا في هاد الشيء اللي عجبتني، مع اللي يقولوا لك نخرجوا راهي شتا، تما كاينه سبه وسبيبه، روحوا تحفظوا عليا غير على الكوزينة. وكيما راكم تشوفوا درت الخبز خمير، الله الله راهو يشهي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. Bon عجنتو غير بال pétrin، موالف نعجنو بيدي، موالفه ندير l'astuce تاع دادا ربي يحفظها، يعني خبز بال mixeur. اليوم درتو غير هكذا برك بال pétrin، parce que راكو تعرفوا شغل المسيخ التسياق. Alors كنت اني كيدي مع جواز، الله الله جواز تاع زمان، جواز تاع كانت ديرو جداتي ربي يرحمها، مادام مازال ديرو ماما يديروه يعني بزاف. شوفوا واش درت انا في القدرة، درت اللحم بقري، تحبي ديري غنمي، تحبي ديري الدجاج، انتي واش حبيتي. شوفوا الشطيحه هذه كيفاش تجي بنينه ومعسله، الله الله شهيتكم في الجنة عليها. حكمت المهراز ودرت فيه الثوم، يعني الدرسه، درت فلفل حار قناوه، فلفل اسود وفلفل العكري اللي راح نديرهم من بعد، ما درتهمش انا في المهراز. نمرق شوية يعني منها نشلل هذاك المهراز، ونحط هذاك اللحم تاعي يطيب لي مع الزيت bien sûr، نحطو يتقلى لي مليح مليح في الفرن، وحتى يطيب لي الغنمي تاعي، عفوا البقري تاعي. ضفت الملح voilà. كي يطيب نروحو نضيفو هذيك البطاطا. يعني كاين بزاف، وحده داك النهار نهضر معاها قالت لي انا كي ندير شطيحه بطاطا، كي ندير اللحم البقري ما طيبليش البطاطا تتحرحر، واللحم البقري ما يطيبليش يقعد لي هكذاك. شوفي اختي العزيزة، ديما اللحم طيبيه هو الاول، حمسيه مليح الله الله في هذيك الدرسه، وكي يطيب لك اللحم تاعك يعني يدخلوا نص طياب، تروحي ديري هذيك البطاطا ولا واش راح ديري وتكملي الطياب تاعو. هكذا البكري تاعك يجيك طايب زبدة ما شاء الله. شوفوا درت لها انا من غرفة تاع طماطم مصبره، والحبيبات هذوك les épices مخصصين يعني نديروهم بزاف في شطيطحه بطاطا. الفلفل الاسود، الكركم، فلفل عكري، انا الفلفل العكري راح يخلص لي لازم نزيد نشري هكذا، ونروح نحطها فوق النار حتى تتقلى لي مليح، ومن بعد نمرقها شوية حتى يطيب لي اللحم تاعي. شوفوا كيفاش راهي la vapeur، راهي ما قدرتش نصور لكم مليح voilà، parce que انا طيبتها شغل في la cocotte. هنا بعد ما طاب لي هذاك اللحم، شوفوا درت انايا غير الماء غير شوية، طيبت فيه هذاك اللحم على نار قليله، ضفت الحميصه bien sûr، تعرفوا واش تحب بطاطا تحب الحميصه. هاي لك هنا بعد ما حطيتها نمرقها دوك هكذا ونغلق عليها ونخليها طيب. انا راني درتها في la cocotte وما تحبوا ديروها في القدرة. شوفوا هنايا بعد ما طابت لي كنت قليت الطرشي، درتو هكذا من الفوق ورميت عليها الحبة تاع البيض. شوفوا الطرشي انا قليته ونقيته قطعته هكذا، تزيدي معاها راس حار الا حبيتي، وتكسري عليها الحبة تاع البيض. وشوفوا كيفاش جات بالزيت الزيتون، تشاهي شهيتكم في الجنة. بطاطا شطحة بطاطا على قانيها كما يقولك، مع الشتا ومع البرد هذا واش يليق يا اختي العزيزة. هذا هو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم، جيت لكم يعني روتين شتوي، واش درت انا في نهار تاع الشتا ونهار تاع الثلج ونهار تاع البرد. وان شاء الله راح ندخل عليكم فيديو واحد اخر هكذا، لا يتخمم واش دير فطور ولا واش دير العشاء. نقول لك يلا اختي العزيزة روحي ديري لي هذاك خبز خمير الله الله، وروحي ديري لي شطيطحه بطاطا، وانا هنيتك من الفطور والعشاء. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو ال maximum. اللي مازال ما اشتركتش نقول لك مرحبا بك في القناة، ما عليك غير تشتركي وتعبزي على زر الجرس هكذا باش يوصلك كامل جديد ديالي. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم.